مرحبا عليكم حبايبنا، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا تشوفون الحلقة شوية معوج لانه مبنج. كنت عند دكتور الاسنان. طبعا اكو عيادة هنا، دكتورها عراقي اسمه حسين العويدي. والله العظيم يا اخوان اللي عايشين طبعا في هيوستن، يعني شنو الاخلاق هاي؟ يعني تحس يعني فعلا ابن اصول، ابن حلال والله. يعني شو اوصفه هذا الرجل، يعني كاحترام وذوق ولطف. الله يعطيه العافيه يا رب ويباركه. انا ما اسوي اعلان للعياده، بس دا اقول لكم هسه صار موقف قدامي هنا. طبعا انا ماشي على الخط السريع ونزلت على الاكزت، دا اروح يعني طريق للبيت. زين الاشاره يعني خضره، زين اشاره خضراء وهسه تصير صفراء، والاني هذا وراه واقف. اقول يا غير يطلع هذا تشلب. زين وقفت عاد بصفه هنا ما طلع، دار اطلع الاشاره صارت حمراء بعد ما لحقت. كان يقول لي اضربني. زين انا شفته ايش سوى وعفته، يعني هو يقول هيت مي. زين يريدني اضربه حتى يستفاد بيه. يستفاد شنو؟ اول شيء استفاد فلوس، استفاد سيارة جديدة. زين يعني هواي هنا يسوون هالقضية بالمناسبة للأسف، يعني حتى يستفاد من شركة الانشورنس مالتي اللي أنا مشترك بيها. زين هواي اكو هيك، ايش قد شفت عالم، يعني حتى اكو عرب يسوون خطة يقول لك واحد ضرب الثاني حتى يستفاد. بس هنا شنو راح يصعدون الانشورنس عليك، راح يصعد تأمين السيارة. فيعني والله كان سوى حادث مريب طبعا بالمناسبة. زين يعني انا جاي سريع، خط سريع، نزلت من عنده. زين وهذا وقف شو، بس انا هم زين قلت هذا وضعه مو تمام، اخاف يسوي له مشكلة. على طول اخذت يمين، هم زين ما فلشته. فيعني هواي اكو هيك ناس، فدير بالكم، يعني دير بالكم على عوائلكم واطفالكم، لانه ممكن باي لحظة واحد يوقف سيارته قديمة او وضعه المادة مو زين بس حتى يسوي حادث ويستفاد بيك انت. فاتمنى السلامة لكم يا رب وللجميع ان شاء الله.好像真的 MP3 里装满纠结了碎言字，分你只白色。 17 دقيقة وصل البيت. الجو كلش حار طبعا، حتى اذا تشوفون المباريات مال كأس العالم دا تصير، يعني اكثر المباريات يعني دا اشوفها بتكساس. فالمشكلة وين؟ الجو هنا نار، دا يأجلون المباراة يعني ساعة ونص بسبب يعني الجو هنا ترى مو طبيعي ابد. طبعا هاي في اليوم اجيها كلش حلوة جميلة رائعة، خضار وماء، ايش تردون بعد؟ هذا المطلوب. بالمناسبة يعني اكو شيء ضروري لازم اقول لكم اياه، اللي يعني جاي عن طريق اي برنامج لجوء هجرة، يعني مال جرين كارت لوتري، يعني قرعة عشوائية، انه تسوي اسنانك في بلدك او في بلد اللي انت موجود به. مثلا انا كنت بالاردن، ما اعرف ليش ما سويتها. يعني اول شيء كانت بلد غالية جدا. الشغلة الثانية انه يعني مش انه متوقعين هيك الاسعار بامريكا، يعني اسعار غالية نار. فيفضل انه تسوون اسنانكم في بلدكم، لانه هنا يعني غالي. هو الرجل ما قصر وياي دكتور حسين العويدي الله يعطيه العافية، لكن قال لي انت لين جديد انا راح اراعيك الله يعطيه العافية، ما راح اقول لكم السعر قد، بس يعني خلف الله عليه، غير واحد ما راح يقبل. زين لانه
يعني انا سالت بعض العيادات هنا، قلت لهم عندي سني هذا، قالوا لي لازم تجي نشوفه احنا، لا تشرح لنا. رحت عليهم طبعا عرب، وما راح اذكر الجنسيه من وين. زين قالت لي لا خطيه، شنو سنك؟ قلت لها ايش فيه يا ستار؟ قالت مسوس هواي ويراد له شغل. قلت لها ايش قد المبلغ؟ عشان تقول الك لي انت جديد؟ قلت لها ايه. قالت 2500. قلت لها لا شرفت شوي زيدية بعد، شنو هالبخل هذا؟ زين قلت لها شكرا جزيلا، من سمعت بالسعر هذا انا على طول سني صار زين. زين لحد ما انكسر، شوفوا انكسر وعرفت ما سويت. زين شنو 2500 شكو؟ سعر سيارة والله 3000 تشتري سيارة زينة تمشيك سنتين ثلاثة. زين يعني سيارة عادي موديل قديم بس تمشي يعني عادي. فيعني ليش انت هيجي مغلوانية؟ يعني اكو ناس غيرك زينين يساعدون، ما يستغلون. حتى اذا انا جاي جديد المنظمة تعطيني فلوس كبداية، انت تستغليني يعني؟ انت يعني شنو؟ ارديني بالش علي تقولين هذا جديد بعد فلوس ما عنده، ما مشتغل، اموره يعني مو تمام. زين للاسف هواي اكو هيك هواي. هسه ان شاء الله اللي اذا تجون، طبعا الحياه مو ورديه بامريكا، خلي ببالكم. خاف واحد مفكر يقول اوه امريكا، ترى والله حياه مو ورديه، حياه عاديه جدا وفوق جدا. بس يعني من تشوفون واحد صاع السياره هنا، مثلا صديقكم اخوكم ابوكم، يعني مو عبالكم خلص هي هاي صار زنقيل، لا ترى السياره هنا اتفه شيء تقدر تشتري. زين انا بحياتي ما راكب سياره، جيت هنا ركب السياره. زين حتى اقول لكم انا رجال صادق وياكم. زين ما صاير عندي سياره، لانه صعب بالشرق الاوسط تشتري السياره بصراحه، يعني غالي. بس هنا تقدر تشتري سياره لانها رخيصه. هنا الحياه ما تمشي بلا سياره. زين فنرجع لموضوعنا الاصلي، انه يعني عادي السياره هنا شيء تافه. حتى اذا هو بامريكا يطلع مثلا الحدايق خضار شلالات، هي هاي بلدهم هيك حلو، مو عبالكم مو زنقيل ورايحين هنا ويستصرم وهي ماخذ اكل وامور. لا عادي، ترى عادي هنا والله عادي. يلبس ساعه، يشتري قميص زين حلو نظيف جديد، مو عبالكم هذا الزنقل. ترى هاي الامور طبيعيه هنا، خلي ببالكم. يعني مو عبالكم هو صار زنقيل وهاي. اكو واحد طبعا كنت بالاردن عايش اعرفه، فقام يراسلني. زين يقول لي ها عمي طقوق سياره كذا. شنو السياره؟ هو عنده بيتين بالعراق. زين ومن نجا للاردن قاعد باحلى منطقه بعمان واغلى منطقه بعمان، حاسدني على هاي السياره ام $5000. صدق تحكي انت؟ طبعا هواي حكي ولغط. زين نيالك وكذا. والله هو مره من المرات قال لي اقول لك اذا اسافر لامريكا شلون؟ انا عندي فلوس وذهب، وين اودين؟ قلت له عادي حولهن بيحن نسوي فلوس. زين فهواي اكو نفوس ضعيفه عنده فلوس، هو الله يرزقه ويزيده، بس ابتعد عني عمي، خليني اعيش. ايش تريد من عندي يعني؟ واذا وصلت لامريكا قاول وصلت خلونا نحكي هسه. زين فجماعه امريكا ترى كلش عاديه والله. لا تخلون ببالكم انه احنا خلص بعد هاي اذا وصل لامريكا صار بعد ملك زمانه. لا والله ماكو هيك. وما لكم علاقه بالسوشيال ميديا وباليوتيوب يطلع بعض الناس العرب يقول لك حريه وفلوس وهاي. ماكو هيك يا عمي. حريه اكو بس فلوس ماكو. زين هذا حكي فاضي. عادي عايشين حالنا حال الشرق الاوسط، بس اكو رفاهيه بالحياه يعني اكو حدايق، تقدر تشتري سياره مثل ما قلت لكم. بس يعني انه مو فد شيء يعني. اكو يعني اكو اماكن حلوه بصراحه، اكو اماكن حلوه وولايات كبيره
فلهذا انه واحد شوي يتفاجئ يقول اوه امريكا، بس الجواز الامريكي قوي، تقدر تسافر بكل دول العالم. واذا صار عليك شيء انت يعني متجنس كامريكي باعتبار يعني تدافع عليك الحكومه الامريكيه لانك من هذا البلد صرت زين، بس تبقى اصولك انت مو امريكي زين. اسف طولت عليكم اليوم، بس كان عندي شويه هيجي قفشه مثل ما يقول، بس حتى احكي لكم اياها انه هذول اللي يسوقون بسرعه جنونيه ويوقف وقوف مفاجئ، يعني يريد يورطك. فيعني دير بالكم من هذول، لان اغلبهم يعني اكو مسلحين كلش هواي يعني. وبصراحه اقول لك لا تدق هورن ابد. اذا سمعت واحد ضوجك كذا لف عليك كسر عليك لا تدق الهورن، اذا دقيت الهورن احتمال يومك الاخير يكون. فان شاء الله يحفظكم، واللي منتظر سفر يجي بس يشوف امريكا شو هواها. لان عندي صديق بتركيا خطيه، يعني انا لما كنت بعمان اتواصل وياه بتركيا ما زال، فيقول لي معود اتمنى اشم امريكا يجي ريحتها. ليش الشباب يقولون هيك؟ لانه هاي الدول اللي دول الانتظار يعني تعب صراحه، انتظار يعني ما تعرف شو وقت تسافر، ما تعرف شو وقت تقابل، يعني هم يعلقوك خلص. يعني الامر مو بديهم ولا بديك، بيد ناس اكبر، يعني اكبر من عندهم. هم موظفين فقط، يعني همين امرهم مو بيدهم، يعني يجيهم الامر من الخارج انه هذا الشخص خلص سفره. فيعني الله يساعده والله. ان شاء الله انا اتمنى له، هو اسمه طارق وزوجته كذلك زينب، يعني عائلة محترمة جدا، فأتمنى لهم السعادة يا ربي ويجون هنا، وأنا أجيبهم للمطار بس يجون إن شاء الله. حبايبنا آسف على إطالة الفيديو، أتمنى لكم إن شاء الله يا ربي أهم شي تسافرون. من تسافر حياتك راح تتغير، ثقافتك تتغير، كل شيء يتغير بيك زين. فإذا عندك هدف على السفر ابقى عليه، اسعى لحد ما الله يفرجه لك عليك. مع ألف سلامة حبايبنا.黄沙镇的 MP3 里装满纠结了碎言字，分你一只白色耳机，在操场边并肩听歌，电量总是不够用，却够装下整个青春。